يوم مرحب، دي اول حلقات برنامج ارمي ثرو. برنامج ارمي ثرو ان شاء الله هيبقى معاكم على مدار كاس العالم. دي بدايه ومرحله تركيز هنركز فيها ان شاء الله اللي احنا نوصل ل 10,000 سبسكرايب على اليوتيوب، وان شاء الله نوصل ل 50,000 على البيج، على الفيسبوك والانستجرام بقى، ونشوف الدنيا هتقول ايه. ان شاء الله هيبقى عندنا سلسله على مدار كاس العالم كله، بنقول راينا في المطوشه وبنحلل بعض الحاجات. فنبدأ مع بعض إن شاء الله. دي أول حلقة. لايك وشير وسبسكرايب في المرحلة اللي في البداية دي هتفرق جدا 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 معايا. إن شاء الله أقدم محتوى يليق بيكم ويليق بيا، يعجبكم. ويلا بينا بقى نبدأ مع بعض على طول الحلقة عشان مش عايزين كلام كتير. يلا بينا. قطر تفتتح كأس عالم عظمة، عاملة يعني افتتاح أقسم بالله من أجمد وأعلى الافتتاحات اللي الواحد شافها في تاريخ كأس العالم. ناس أصيلة محترمة، حابة تاريخها وثقافتها وبتعبر عنها قدام العالم كله. فرحانين بالرحلة بتاعتهم، من ازاي بدو في الصحراء كانوا بيلعبوا في الشارع لغاية لما بينظموا كأس العالم. مش مستعارين ولا من الجمل ولا من الحمار ولا من الخيمة ولا من الرقص العربي ولا من اللبس البدوي. مبسوطين جدا بالوضع بتاعهم وفخورين بيه، وبيوضحوا للعالم كله احنا كنا فين وبقينا فين. عجبتني جدا لقطة وانا بتفرج على الفيلم التسجيلي لمرحلة قطر، ازاي طلعت من الملك ذات نفسه اللي قاعد دلوقتي في المقصورة، جايب كل رؤساء العالم والوطن العربي ورئيس الفيفا، وعامل النهارده كاس العالم. ازاي الراجل ده كان من 40 50 سنة بيلعب كرة في الصحراء؟ انا مش باصص للتيشيرت على قد ما انا باصص للعظمة، ان في نفس المكان اللي كنا بنعمل فيه احنا عاملين استاد اسمه استاد البيت. يعني حاجة خرافية. عجبني نقطة تانية كانت موجودة في الاحتفالية، ازاي هم عايزين يوصلوا رسالة لكل الناس في كل العالم من خلال الآية الكريمة اللي بتقول: يا أيها الناس إن خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. ازاي رسالة موجودة في كتابنا السماوي من آلاف ومليارات السنين، احنا ما بنقولش كلام من عندنا وما بنقولش اللي احنا ضد المثلية، لا احنا ديننا وثقافتنا ضد ده. فاحترموها واحترموا الرأي الآخر. لقطة عظمة محطوطة كده في النص، ما اعرفش ناس اتكلمت عليها لا كتير ولا لا، بس انا عجبتني جدا وعجبني جدا ان قبليها وقبل البطولة ما تبدأ الضجة اللي حصلت حوالين ان هم وقت الاذان ازاي بيبقى موجود في كل حتة الميكروفونات، ازاي ان هم غيروا كل المؤذنين وبقى بيتكلموا، بقى كل المؤذنين صوتهم حلو. ودي حاجة فرقت جدا، وشفنا بوستات كتير وكلام كتير من ناس، نجوم ومشجعين عاديين، ان ازاي اللقطه دي وصلت لهم، الاحاديث اللي موجوده في كل مكان ومترجمه. لقطه برضو حلوه. تالت حاجه عجبتني جدا في الافتتاح، ازاي قدر يجمعوا كل رؤساء الوطن العربي يبقوا موجودين في المنصه، وكانه بيقول ده مش بتاعي انا لوحدي، ده بتاعنا كلنا، ده للوطن العربي، ده اول كاس عالم يتعمل في المنطقه العربيه وانتوا مشاركين فيه. مش عايز ياخد اللقطه لوحده، مش انا بس، وجايب رئيس الفيفا وما كان ممكن ما يعزمش اي حد وما يدعوش اي حد. فعجبتني جدا الفكره، وبجد الاحتفاليه شابوه. آه خلت شكلنا احنا قدام الغرب لا في حته ثانيه. شكرا. شكرا قطر، شكرا فعلا لافتتاحيه كاس العالم. كده نكون خلصنا رأينا في افتتاحية كأس العالم. ندخل بقى مع بعض على الماتش والكارثة اللي حصلت بسبب حارس مرمى قطر. يلا بينا. افتتاح عظمة، بس منتخب قطر مش عظمة خالص. منتخب قطر قدم مباراة من الأسوأ على مدار تاريخه. منتخب قطر ما سددش ولا تسديدة على المرمى. منتخب قطر نسبة الاستحواذ عنده كانت 25%، يكاد يكون في بعض الأوقات من الماتش نزلت ل 10%. منتخب قطر عنده حارس عنده 80 مباراة دولية، للأسف ما عندوش أي خبرة خالص للتعامل. طلع في أول كورة وما كانش ليه لازمة خالص إنه يطلع ويتدخل، وطلوعه ما كانش مؤثر خالص، وتسبب في الهدف الأول وكرم من ربنا، ربنا ستر والهدف ما اتحسبش. يسكت؟ لا، يروح عليه انفراد واللعيب يعدي فيقوم خابط اللعيب في رجله، اللي هو ألف ب. حضرتك انت لو انت عندك 5 جنيه خبرة حضرتك مش هتعمل كده، انت مش هتعمل كده عمرك.
قلت له هجيبها. انت عدى خلاص منك على فكره، ملوش اي لازمه خالص اللي انت عملته، ما كلفش قطر غير ضربه جزاء. الحاجه بقى اللي ضايقتني جدا ان انا وانا بحضر للحلقه دي وببص على اللعيب اللي شاط ضربه الجزاء، لو في اي حد في منتخب قطر اللي اتصرف عليه مليارات وسافر وعمل معسكرات جوه قطر وبره قطر، ما فيهوش حد قاعد من الجهاز الفني بص على اللعيب اللي هيشوط ضربه الجزاء ومركزين وعاملين احتماليه ان الماتش ده يجي فيه ضربه جزاء. فلما يجي ضربه جزاء حضرتك هتصدها ازاي؟ هو اللعيب ده بيلعب في انهي زاويه؟ اللعيب ده شاط 28 ضربه جزاء، جاب منهم 20 ضربه جزاء، 80% من التسديدات ناحيه اليمين. اللي هو انت ليه نطيت الناحيه الثانيه؟ يعني انت ليه نطيت الناحيه الثانيه؟ الاحصائيه هي موجوده وهنزلها لكم، معرفش بقى هتطلع هنا ولا هتطلع هنا. بس بجد منتخب زي ده بتصرف عليه الارقام الخرافيه اللي احنا شايفينها، تفصيله زي دي تفوتكم. فللاسف ولا منتخب قطر مركز، ولا اللعيبه مركزه، ولا الجهاز الفني مركز. وفي الاخر يوم جميل جدا انتوا ختمتوه بقله تركيز. الاداء جوه الملعب ما كانش حتى فيه رجوله ولا فيه روح ولا فيه اي احساس ان انت حاسس ان في فرقه عايزه تعمل حاجه للجمهور اللي جاي يتفرج عليها. وللاسف عملوا حاجه مش موجوده في تاريخ كاس العالم كله، اول منتخب يخسر ماتش الافتتاح على ارض وسط جمهوره. ولو كان جون الاوفسايد اتحسب للعيب فالنسيا كان هيبقى اول لعيب في تاريخ كاس العالم يبقى عنده هاتريك. بجد يعني اداء مغزل من العنابي. كنت اتمنى ان انا كعربي افرح وقطر تكسب. نفسي اقول لكم ان هي تتعوض في الماتشات الجايه، ولكن الاداء اللي احنا شفنا عليه المنتخب القطري ده للاسف ما يعشمش خالص اي حد ان ممكن يحصل حاجه في الماتشات الجايه. بالذات ماتش هولندا انا خايف يبقى فيه سكور، لان هيبقى ماتش الختام وهتبقى يعني ممكن يكون ماتش تحصيل الحاصل مبقاش يفرق. ولو ماتش هيفرق في اول او تاني المجموعه، لا ربنا يستر على قطر. كده يكون اول فيديو خلص. بجد في المرحله دي انا يفرق معايا كل لايك كل كومنت كل سبسكرايب كل شير. فلايك وشير بقى وسبسكرايب، وده ارمي ثرو. سلام.